دونك نكملوا المراجعة ديالنا، نبداو على بركة الله. بالنسبة قلنا اوبيراسيون سيغ لي نومبر اون ايكريتير فراكسيونير، العملية تاع الأعداد الكسرية. دونك لو نومبر اون ايكريتير فراكسيونير سيكري سو فورم، قلنا لو نومبر اون ايكريتير fractionnaire s'écrit يكتب على الشكل التالي: s'écrit sous forme A sur B tel que B différente 0، بحيث هذا كامل كنسميوه ان نومبر راسيونيل. ناخذ اكزامبل par exemple 5 sur D، هذا عدد ان نومبر راسيونيل. ندوزو دابا، قلنا غير من خلال العنوان غيتبين لنا شنو غيتبين اوبيراسيون سيغ لو نومبر اون فراكسيونيل، العملية تاع الاعداد الكسريه. دونك اول حاجه الجمع ديال هاد الاعداد الكسريه، الجمع والطرح، اديسيون اي سوستراكسيون. بالنسبه لاديسيون اي سوستراكسيون شنو فيها جوج ديال الحالات، فيها افيك ميم دينوميناتور اللي عندهم نفس المقام، الجمع ديال الاعداد الكسريه، وفيها افيك دينوميناتور ديفيرونت يعني عندها المقامات مختلفه. وندوزو لثانيا عاوتاني غادي نشوفو الملتيبليكاسيون دو نومبر ايكريتير فراكسيونير، يعني برودوي دو نومبر ايكريتير فراكسيونير، حتى هي غادي نهضروا عليها. ابخي غندوزو تروازيام ريغل دو بريوريتي، القاعده ديال الاسبقيه في حساب الاعداد الكسريه. واخيرا رابعا ريغل دو سامبليفيكاسيون، هذه عند مشكل عند التلاميذ. المهم هذا هو الدرس كامل، يعني في الحوايج اللي شفتو في السابعه وحتى الثامنه حتى التاسعه. دونك تبعوا معايا مزيان وغنحاول نشرح مزيان بوضوح. دونك بالنسبه في لو ريغل عندنا premièrement قلنا addition et soustraction، الجمع والطرح هذين كسريين. قلنا pour calculer l'addition ou bien la soustraction de nombre écrit fractionnaire اللي كيتكتبوا على هذا الشكل A sur B plus C sur B عندهم نفس المقام avec même dénominateur، عندهم نفس المقام. هاهي B. هنا في هذه الحالة شنو كنديرو؟ كنحتفظوا بالمقام on conserve le dénominateur. après كنديرو l'addition ديال ou bien soustraction ديال le numérateur A إما moins أو plus C. هذه سهلة. دونك هنا اللي درنا اكزامبل شنو غادي نديرو؟ اكزامبل باغ اكزومبل الا خدينا مثلا اكزامبل ناخدو 3 sur 5 plus 2 sur 5، شحال غتعطينا؟ قلنا عندها نفس المقام نحتفظوا بها، 3 زائد 2 هي 5 sur 5 هي صافي. هادي راه ساهل تري فاسيل. ندوزو لافيك دي دينوميناتور ديفيرونت، ملي كيكون عندهم المقام مختلف. دونك في هذه الحاله كتكون عندنا في لاديسيون او بيان لا سوستراكسيون على هذا الشكل كيتكتب لنا ا على بي في لو ريغل بليس سي على دي، يعني الا لاحظتوا عندهم المقام مختلف افيك دي دينوميناتور ديفيرونت. الوغ شنو غنديرو هنايا؟ عندنا المقام مختلف، غادي نديرو بي في دي، كنديرو ا في دي، عقلو مزيان، بليس ولا بيان او موان نديرهم في خطره بجوج، سي في بي صافي. بي في دي، ا في دي، بي في سي، هادي كتحفظ هاد العلاقه. الا خدينا اكزومبل 2 sur 3 بليس 7 sur 5. دونك هنايا الا لاحظتوا عندنا لو دينوميناتور عندنا ديفيرونت. دونك غنوحدو المقامات 3 fois 5 15، 2 fois 5 10 plus 7 fois 3 قلنا 7 في 3 21. مزيان. ابخي اولا عندنا نفس المقام
هو 15 10 بليس 21 شحال كتساوي؟ قلنا هي 31. صافي. هذه بالنسبة للحالة الثانية. ندوزو للملتيبليكاسيون. قلنا لا ملتيبليكاسيون دو نومبر نيكريتيف فراكسيونير كيتكتبون على شكل A sur B fois C sur D. هنا شنو كنديرو؟ كنديرو هو جداء المقام جداء على جداء جداء البسطين على جداء المقام. هذه ساهلة. ملي كيكون الضرب ما تخلطكمش مع الحالات اللي كيكون فيهم لاديسيون و سوستراكسيون دو نومبر نيكريتيف فراكسيونير. دونك هنا كنديرو A في C B في D. هاد الحالة هادي كتختلط للتلاميذ مع هاد الحالة هادي، واخا هي يعني هادي فيها البرودوي وهادي فيها لاديسيون بيان سوستراكسيون. صافي. إلا خدينا إكزومبل 2 sur 3 fois 5 sur 6. دونك غنديرو 2 fois 5 ممكن نسامبليفيو ولكن حنا نطبقو لو ريغل ديالنا. 2 fois 5 10 3 fois 6 18. صافي. دونك هنا يمكننا نسامبليفيو. عندنا هنايا ممكن نسامبليفيو. غتعطينا 5 sur نقسمو على جوج التالي نقسمو على جوج سير 9. صافي. ندوزو للرومارك. هنا بالنسبة لهاد الرومارك عندنا ممكن عندنا برودوي على شكل دو نومبر نيكريتيف فراكسيون A fois C sur B كنديرو A fois C على B. هادي راه بحال مقسومة على واحد غير ما بايناش، بحال A في C على واحد في B. دونك هنايا اون ميتيبلي كو لو نيميراتور. كنديرو الضرب ديال البسطين حقاش كاين من الفوق. دونك انا نعطيو مثال مثلا 2 فوا 3 sur 5 هي 2 فوا 3. القاعدة ديالنا كما عندنا هنا 2 فوا 3 هي 6 على 3. حتى هنا ممكن نبسطو على عفوا باردون على 5 نديرها 5. صافي. 6 sur 5. صافي. هذا بالنسبة للحالة اللي هاد لو رومارك ديالي. ندوزو للتروازيامون. عندنا ريغل دو بريوريتي. ريغل دو هنا بالنسبة لهاد لو ريغل دو بريوريتي عندنا جوج ديال الحالات فيها. عندنا لي كالكيل اونتر بارونتيز سون افيكسيي اون بروميير، يعني بالنسبة للحساب اللي ما بين قوسين هو اللي كنسبقوه في الأول، هو اللي كنسبقوه. الا كان عندنا هنايا عندنا العمليه فيها ما بين قوسين. اما الا كان لابسونس دي بارونتيز يعني شنو كنديرو؟ لو برودوي لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون سون افيكسيي افون لاديسيون اي لا سوستراكسيون. صافي. يعني الحالة الثانية شنو المقصود ديالها؟ يعني إلا ما كانش عندنا الأقواس حساب العملية ديال الأعداد الكسرية فيهم، إلا ما كانش عندنا الأقواس كتكون الأسبقية للضرب والقسمة ثم عاد كنديرو الجمع والطرح. باغ اكزومبل ناخدو الحالة الأولى اللي قلنا لي كالكيل اونتر بارونتيز، قلنا كنسبقو اللي في اونتر بارونتيز هما الأولى. عندنا اكزومبل عندنا 2 على 3 فوا 1 على 2 زائد 1 على 3. هنا غادي نديرو 2 على 3 نبداو اللي فيهم بارونتيز، هادو اللي فيهم بارونتيز. دونك هنا المقام عندنا مختلف ديجا حنا صايبنا بحالو. 2 في 3 هي 6، 1 في 3 هي 3 زائد 2 في 1 هي 2. صافي. ابخي ملي حسبنا هنا غنكملو 2 على 3 فوا 3 زائد 2 هي شحال؟ 5 على 6. دونك نكملو 2 في 5. دابا غادي نديرو البرودوي الميراتور او لو برودوي entre O et le dénominateur entre O. 2 في 5 هي 10 و 3 في 6 هي 18. صافي. عندنا هنا الاختزال تعطينا 5 على كم تساوي على 9. صافي. هنا ما يمكنناش نزيدو نسامبليفيو. صافي. دونك بالنسبه ليكزومبل الثاني بي هو الحاله اللي ما فيهاش الاقواس لابسونس دي بارونتيز. قلنا هنا الاسبقيه للضرب والقسمه. هنا عندنا الضرب ولا سوستراكسيون غنبداو الاسبقيه ليش للضرب هو الاول غنحسبوه.
دونك ملي عندنا هو الأول غنديرو إيكال، عندنا 2 في 5 هي 10، 3 في 4 هي 12. دونك هادي ديجا شفناها برودوي دو نومبر إكريتي فراكسيونير، كنديرو البسط في البسط والمقام في المقام، جداء البسطين على جداء المقامين، ناقص 1 على 6. أبخي شنو نوحدو المقامات هنا، عندنا 12 هنا 6، دونك مقام واحد هو 12، ها هو هنايا 12. دونك غنديرو 10 ناقص، هنا فاش ضربنا 6 باش عطاتنا باش يولي عندنا 12 ضربناها في 2، دونك هنا ساهلة بواحد نضربوها في 2 هي 2 في 1. دونك 10 ناقص 2 هي 5 على عفوا 8 على 12. 8 على 12 غنقسمو، عندنا هنا اختزال ممكن نختزلو، 8 على 12 هي 4 على 6 هي 2 على 3. صافي. بقالنا شنو غادي نشوف ندوزو الكاتخيام مو، عندنا ريغل دو سامبليفيكاسيون دان نومبر راسيونيل. هادي ساهلة، ريغل سي على بي ان نومبر راسيونيل اي كا ان نومبر غولاتيف نونيل، الوغ على بي كتساوي ا فوا كا سور بي فوا كا، كنضربو في نفس الأداة، ما كتغير حتى شي حاجة. بالنسبة لسامبلي اكزومبل، إلا خدينا مثلا هنا بغينا السامبليفيكاسيون ديال هاد العدد هذا، عندنا هنا الفيرغيل في المقام 0.7. باش نتخلصو من 0.7 خصنا نضربو فاش ملي كيكون عندنا من بعد الفاصلة رقم كنضربو في 10، كانوا جوج الأرقام غنضربو في 100، حنا غادي كانوا 3 نضربو في 1000، دونك هنا غنضربو في 10 باش نتخلصو من الفاصلة، 4 في 10، وحتى هنا خصنا نضربو 0.7 في 10، غتولي لنا 4 في 10 هي 40 على 7. 0.7 فوا 10 هي 7. صافي. بالنسبة لا ميم شوز بالنسبة لهناياتي، هنا عندنا ناقص 39 على 26 غنديرو 13 هنا في 2، وحتى هنا غنديرو 13 كنظن باش تعطينا 39 13 في 3 كتمشي 13 مع 13 كتبقى لنا ناقص 3 على 2، دونك هي ناقص 3 على 2 ديال الريزلتا. صافي. هذا هو الدرس كامل اللي ديال اوبيراسيون سيغ نومبر نيكريتيف فراكسيونير، يعني راه سامبل وما كاينش شي حاجه اللي صعيبه. دونك داكشي محدود فيه، هذا هو اللي كما كتشوفوا كامل هادشي اللي كاين. نتمنى يكون تفهموا، يعني الامور تكون واضحه هناياتي، واللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي في لي كومونتير. ومازال غادي ندير اكزيرسيس دابليكاسيون ان شاء الله كما وعدتكم في لا سيري ديال الريفيزيون، وراه فيها لي زوبيراسيون سيغ نومبر، لي زيكزيرسيس سيغ اوبيراسيون سيغ لي نومبر نيكريتيف فراكسيونير، وان شاء الله نزيدو نديتايو اكثر. وهادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجه غير هادشي. غنمشي كل حاجه غنمشي ايطاب بار ايطاب باش ما يبقاش مشكل ان شاء الله فاش تبداو البروغرام، تبقى الامور غاديه مزيان وما تلقاوش مشكل. المهم تهلاو في راسكم، تنكملوا ان شاء الله التتمه ديال المراجعه. ان شاء الله ديك الساعه نمشيو ايطاب بار ايطاب باش نديرو البروغرام ان شاء الله. تحياتي لكم.